أنا اسمي سمر مدحت، عندي 24 سنة. البروجرام اللي سافرت فيه كان بروجرام لفنلند لمدة 20 يوم. الموضوع بدأ لما هاف دريم نزلت opportunity لبروجرام EVS لفنلند. مليت الابليكيشن، عملت الانترفيو، كانوا عايزين أو كانوا محتاجين فولنتير واحد في البروجرام، فاختاروني. وانس ان هم قالوا لي او كلموني في التليفون قالوا لي انت هتسافري فنلندا. وقتها كنت في المواصلات وكلموني ونزلت يعني قلت له نزلني هنا، واقفه في الشارع مش عارفه اصوت ولا اعيط ولا اعمل ايه بالظبط، بس كنت مبسوطه جدا جدا في اللحظه دي بالذات. بعد ما عرفت ان انا اتقبلت في البروجرام بدات في اجراءات الفيزا، وهاف دريم بدات تديني سبورت في التقديم على الفيزا، وبعدها بدات الاجراءات وسافرت. البروجرام مينلي كان cultural exchange، كان في مشارك فيه يعني جنسيات تانية مختلفة. هو كان مينلي workshops في المدارس في فنلند، إذن هي نمبر 1 في التعليم. فكان ان احنا بنروح بيبقى فيه presentations للكالتشر عن مصر، عن فنلندا، بنعرفهم ثقافتنا اكتر عن حياتنا، ونفس الوقت برضو بنعرف حياتهم هم عامله ازاي سواء في فنلند او سواء في الجنسيات التانية اللي كانت مشاركه في البروجرام. قبل ما اروح البروجرام كنت خايفه من الكالتشر شوك شويه، يعني ان هم دوله اوروبيه وثقافه مختلفه عننا خالص، فكنت خايفه اقابل حاجات ممكن تخوفني او تخضني او الكلام ده. بس لما رحت لقيت الموضوع مختلف تماما، يعني خصوصا ان انا كنت رايحه يعني انا محجبه، فبرضو الموضوع ممكن هناك يبقى مختلف، معرفش ممكن يعاملوني ازاي. بس بالعكس لقيت احترام جدا للديانة هناك، احترام للثقافة، ولقيت ان هم ثقافتهم قريبة جدا مننا. يعني هم ما لقيتش ان مثلا في حاجة غريبة بيعملوها او ازاي يعملوا الحاجة دي، لا عادي خالص. هم عندهم يعني نفس الثقافة بتاعتنا، اختلاف حاجات بسيطة، اذن هم اوروبيين يعني. بس ما خفتش بصراحة، ما حسيتش ان انا مختلفة تماما، وكنت حاسة ان انا في وسط ناس حابه ان انا اكون معاهم. البروجرام كان cultural exchange، كان بيبقى فيه تبادل ثقافي من كذا ناحيه، منها البرزنتيشنز عن مصر وعن ثقافتنا، منها ان احنا بنعبر عن الثقافه بالاكل، بالفنون، بالكلام ده كله. فكان معايا حد هو مثلا بالفن ممكن يعزف حاجه مصريه، يرسم لهم حاجات مصري او كاركترز مصريه اكتر. فكانت الورك شوب بتاعتي بقى اللي انا بحبها جدا الورك شوب بتاعت الاكل، وطبعا عملت لهم اشهر اكله مصريه، الكشري. البروجرام فرق معايا، فرق حتى لو حاجات بسيطه جدا، يعني مش هقولك ان هو عمل بيج ديفرنس وان انا رجعت واحده تانية خالص، لا هو موضوع كان بروجرام وتطوعت، يعني ما كانش تطوع زي اللي عندنا بقى ننزل ونروح ونيجي وبتاع، وكان حاجات اغلبها culture exchange. الموضوع ما كانش فيه جهد كبير. اتعلمت ان انا يبقى عندي ثقافات تانية او ناس تانية مختلفة يبقوا صحابي، يعني دي ان انا يبقى عندي صحاب في بلد تانية وبنتواصل مع بعض لحد دلوقتي، فدي من اكتر الحاجات طبعا اللي انا حباها. اتعلمت ان انا كل مرة لو ربنا اراد واسافر تاني يبقى الموضوع فيه adding value، مش بس ان انا مسافرة اتفسح ومسافرة اشوف الدنيا، انا بعمل حاجة مختلفة، بأثر في حياة ناس تانية، حتى لو بحاجة بسيطة، حتى لو بروجرام بسيط جدا، حتى لو مش بعمل حاجة فيها إفكت عظيم، انت هتسيب إفكت او أثر بأي تصرف صغير هتعمله مع الناس دي، سواء يعني انت بتبريزنت yourself او your country او your religion او your thoughts او اي حاجة من دي.